تطبيق الفصل 26 وبعد المرحلة الانتقالية اللي ذكروها المتصرفين ومرت الانتخابات أن تم الاشتغال تقريبا يوما بيوم، وهذا علاش أن تم التأخير ديال هذا اللقاء التواصلي، لأن كنا دائما تنقولوا خصنا نتواصلوا مع الفنانين ديالنا ومع الهيئات النقابية ديالنا باش يمكننا نشوفوا حاضر ومستقبل هذه التعاضدية. محمد الصوابي رئيس التعاضدية الوطنية للفنانين. اليوم هذا اللقاء التواصلي الثالث للتعاضدية الوطنية للفنانين اللي كيجي من بعد ما درنا اللقاء الاول بمدينة اكادير واللقاء الثاني بمدينة الخميسات، وجايين لقاءات ان شاء الله اخرى في المستقبل القريب. اللقاء التواصلي الهدف منه انه نقربوا الفنانين المنخرطين وغير المنخرطين في التعاضدية الوطنية للفنانين من الانجازات ومن واحد التقرير ديال هذا الكتاب التنفيذي الحالي، وايضا تقرير مالي على السير ديال التعاضدية خلال الكتاب التنفيذي، وايضا نناقشوا الامور مجموعه من الاشكاليات اللي كاين عند الفنانين، ونناقشوا ايضا افكار اللي غنقدروا نطوروا بهم التعاضدية من اجل غد افضل للفنانين ان شاء الله. واش هذا اللقاء غيكون فيه توصيات بالنسبه للفنانه باش يخرجوا بواحد شي امور اللي تكون في الصالح ديال الفنان اللي خصو بزاف ديال الحوايج اللي خصو يستافد منهم؟ وكما قلت لك غيتفتح نقاش وغنهضروا غنتبادلوا الافكار بيناتنا من اجل غد افضل للفنان والتعاضدية الوطنية للفنانين، لانه الصحه ديال الفنان فوق كل اعتبار، واي دراسه ولا اي حل للقضيه ديال الفنان خاص يتاخذ بعين الاعتبار الخصوصيه ديال الفنان. ومن حقه يشارك في لاكيس مثلا. فاش لاكيس؟ في دابا الفنانين راه عندهم تغطيه صحيه ديالهم اللي كتامنها لهم التعاضدية الوطنية للفنانين سنين وسنين. هذا بالنسبه للتقاعد. دابا بالنسبه للتقاعد حنا حاليا واللي اهم كيبان لي هو مهم جدا كنفكروا، ولكن راه ما كاينش اللي كيوفر التقاعد للفنان حاليا في المغرب.